السلام عليكم. اليوم غنبداو ان شاء الله programmation ديال l'Arduino. المهم في هذا الفيديو غنديرو l'installation ديال ال programme اللي غنخدمو به ونفهمو كيفاش نخدمو به. المهم programmation classique، next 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 next. دابا غادي نحلو ال programme اللي غنخدمو به، هو هذا كيف ما كتشوفوه. المهم هنا كتشوفو عندنا هنا programme تينقسم لجوج ديال les fonctions. عندنا fonction الاولى void setup، هنايا تنديرو ال configuration ديال les pins الا بغينا مثلا des sorties ولا des entrées. المهم هادشي غنديرو في الفيديوهات الجايين. هنايا كيف ما كتشوفوا عندنا هنايا void loop. في void loop هنا تنديرو ال programme الرئيسي ديالنا هو ال main ديالنا هنايا. وهنايا كيف ما كتشوفوا عندنا هنايا l'Arduino اللي غادي نخدمو بها. كنتوما مثلا تخدموا Uno كيخدموا بها بزاف. المهم عندنا هنايا Arduino Uno، عندنا النانو، عندنا بزاف ديال les Arduino. كتختار حتى l'Arduino اللي غتخدم بها. هنايا في port كدير ال port ديال اللي لاصقه فيه l'Arduino. مثلا دابا انا غنلصق l'Arduino ديالي، انا نلصقو l'Arduino. هنا المهم l'Arduino الا ما طلعتش لكم غادي تشوفوا هنايا port، هنايا هاي شو هنا Arduino Uno. الا ما طلعتش لكم هنا وما طلعتش لكم هنا غتعرفوا عندكم مشكل في ال driver. المهم هنايا هي طلعت لنا في ال COM 3، نجيو نشوفو هنا في l'Arduino غطلع لنا بلا راه كاينه في ال COM 3 كيف ما كتشوفوا Arduino Genuino Uno. كنختاروا l'Arduino ديالنا وكنبداو ال programming. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، ديروا subscribe، j'aime، وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. ان شاء الله نشوفكم في الفيديو الجاي.